السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهاردة هيوضح قد إيه انتقال إمام عاشور حارق الزملكاوية، خاصة خالد الغندور ورفاقه. خالد الغندور في حالة هياج كامل، وبيحكي زي إمام عاشور خدعهم وخانهم وانتقل من عندهم. تعالوا نشوف الفيديو، ولو سمحت ادينا لايك واشتراك، ويلا بينا. تعالوا شوفوا الفرق بقى. مش عايز اقول ان وكل الناس عارفه انتماء زيزو وهو صغير وانتماء والده وهو صغير. كلنا اللي زملكاوي اللي اهلاوي، عادي طبيعي. ما كانش زيزو بيلبس فانيله الزمالك وهو عيل صغير، ولا عيله زيزو زملكاويه شديده خالص، عادي تمام خالص. بل والده كمان كان اهلاوي وهو صغير، عادي. ايه المشكله يعني؟ ما انا ابويا كان اهلاوي، تمام، مفيش مشكله. زيزو اتعرض عليه من الريان القطري 5 مليون دولار لنادي الزمالك، تمام. وزيزو معروض عليه 3 مليون دولار. وزيزو كلاعب جامد جدا، اجمد لاعب فيك يا مصر، الله اكبر، ربنا يحفظه ويحميه. زيزو ووالده اللي هم بقى مش منتميين بقى رهيب بقى زملكاويه رهاب بقى وفانيلا وبيروحوا الماتشات من هم عيل صغير، لا لا خالص، تمام. كان هياخد 3 مليون دولار. 3 مليون دولار يعني كان هياخد لا يقل عن 96 مليون جنيه في السنه. جه خد اعلى مبلغ للاعب كره في الزمالك. يبقى زيزو ضحى بالفلوس 4 اضعاف 5 اضعاف، تمام. وقال انا عمري ما انسى فضل جمهور الزمالك، وطلع مع عمرو اديب وقال انا ليه اروح النادي الاهلي؟ انا شهرة مشهور، فلوس باخد، حب جمهور الزمالك، منتخب مصر، ايه اللي ناقصني ان انا اروح النادي الاهلي؟ اروح النادي الاهلي ليه؟ مع كل الاحترام والتقدير للنادي الاهلي وقيمة النادي الاهلي، لكن انا بلعب في نادي كبير برضه. ده كلام زيزو. بل كمان يطلع النهارده امام عاشور ويقلد كهربا في البرومو ويعمل كده. يلا نزلوها بقى على اليوتيوب او نزلوها، صوروني وانا بعمل كده بقى، ويعمل كده وكأنه ما فيش دم ولا احترام ولا كلمة على جمهور الزمالك. ويجي في الاخر بدل ما جمهور الزمالك، مستشار مرتضى غلط، امير غلطان، اي حاجة، لكن مين اللي اولى منه انه خان العيش والملح؟ حد يقول لي ما هو يا عم خالد، امام عاشور كان عايز يرجع الزمالك والزمالك رفض. طيب هنفترض ان امام كان عايز يرجع الزمالك. هو من 3 شهور كان عايز يرجع الزمالك، ما اسلام صادق قال لك ان الاهلي بيتفاوض معاه. هو الاصرار على عدم انه يمضي، انه ما يرجعش للنادي الاهلي بس يطلع على الهوا يقول كلمتين يدغدغ مشاعر الجماهير. طيب الاهم بقى ان امام عاشور يرجع بعد 6 شهور. يعني انا بايع لاعب ب 3 مليون دولار وعمال اتحايل عليه، ما انا مش هلاعب، مش هقعد لاعب غصب عنه، مش هقعد لاعب ويمشي ببلاش بعد 6 شهور، مش هقعد لاعب وهو رافض تماما التجديد، مش هقعد لاعب وهو بالظبط كده زي مصطفى محمد. مصطفى محمد عمل خناقه، وانا عايز اسافر، وانا مستقبلي، وانا عايز اروح جلطة سراي، وانا عايز اروح كان ايه الاول؟ بوردو الفرنسي، كان بوردو الفرنسي، ومش عايز ينزل التمرين وما اعرفش. واحد بيحلم وحلمه مكمل، مصطفى محمد مكمل وصفرناه وبنية البيع. طب ما كان ممكن مصطفى محمد يرجع ب5 مليون دولار هو كمان للنادي الاهلي،
لكن مصطفى محمد اللي كان بيلعب في وادي دجله وانتقل للزمالك، لعب 3 سنين في 3 4 سنين في الناشئين، ولا سنتين 3 في الناشئين، ثم انتقل لعب في طنطا ولعب في الداخليه سنتين معار، ثم عاد لنادي الزمالك، لغايه دلوقتي بيدين بالفضل لنادي الزمالك. وكان خناقته على حلمه، مش خناقته. يقول لك ايه امام عاشور؟ يقول لك ايه يا سياده المستشار؟ الفرصه ما بتجيش غير مره واحده. انا حلمي ان انا احترف، والفرصه ممكن ما تجيليش تاني، ما تقفش في مستقبلي. وانا يوم ما ارجع هرجع للنادي اللي خيره عليا، اللي اتربيت فيه كل ده. فانت حضرتك مطالب ان انا مش مثلا بعد سنتين قال انا عايز ارجع، او بعد سنه ونص فشل. ما هو ده مش فشل يا جماعه. ما هو امام عاشور لعب 3 4 ماتشات، جاب جونين، وقعد 5 ماتشات على الدكه، والمدرب بتاعه اتغير. الراجل قال لك مش عايز مش قال لهم اقسم بالله ما راجع. قال لي ميتلاند والله ما راجع. دي خطه ولا ايه؟ هو في لعيب يرجع بعد شهرين يقعد في مصر؟ لكن في النهايه العيب علينا كزمالك او كمجلس الاداره. هل في جزء من العيب على مجلس الاداره؟ انه ما خونش، انه ما اعتبرش ان ممكن لاعب يكون خاين، ان اللاعب حبه وانتمائه لنادي الزمالك لا يمكن، واحترامه لجمهور الزمالك وبوسه للفانيلا لا يمكن يخليه يعمل حاجه تانية ويرجع النادي الاهلي بعد ربع ساعه. لا يمكن. يا مستر خالد، الراجل اللي بتقول عليه خانكو وخدعكو، الفكرة مش موضوع انه خانكو وخدعكو. الفكرة لو انتوا إدارة محترمة زي إدارة الأهلي كنتوا تقدروا تحافظوا على اللعيبة بتاعتكم، لكن كتر المشاكل اللي عندكم والموضوع ماشي عندكم بمفهوم العزبة بيطفش اللعيب. مفيش استقرار إداري عندكم، فالمشكلة فيكم في الأساس. انتوا لو في استقرار إداري وعدالة بين اللعيبة وبعضيها، واخد بالك، وفي منظومة احترافية موجودة عندكم، ما كانش اللعيب حب يهرب من عندكم ويروح نادي زي النادي الأهلي، لأن اللعيبة كلها عارفة ومتأكدة الفرق الكبير قوي اللي بين الأهلي وبين الزمالك. أنا مش عارف إزاي بيقولوا إن أنتوا قطب تاني بجانب قطب الأهلي. الكرة المصرية فيها فريق واحد بس اللي هو منظومته احترافية بصورة شبه كاملة. أما بقية الفرق فبتحاول على استحياء وأقرب للعزب منها للفرق، باستثناء بعض الفرق الجديدة زي فيوتشر وبيراميدز يعني. فانتوا عالجوا مشاكلكم عشان اللعيبه بتاعتكم ما تهربش منكم، قبل ما تقولوا لا لعيب خاين او مش خاين. في النهايه كل لعيب بيدور على مصلحته، زي ما هللته انتقال رمضان وقلت اللعيب بيدور على مصلحته وشاف مستقبله، وإدارة الأهلي فشلت في الحفاظ عليه. انتوا أسوأ من كده بكتير. المشاكل عندكم أكبر من كده بكتير وأعمق. ولو أنت أهلاوي أصيل ادينا لايك واشتراك. لو أنت زملكاوي ربنا يشفيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.